l'écriture n'est pas une passion, ça n'a jamais été que cela. Un carnet et un crayon ne sont pas des outils, mais des extensions de mon corps et de mon esprit. La dernière fois كي حكيت معكم قلت لكم بلي غادي ندير لكم اون فيديو على الكتابه في الفواياج. هذا وين لقيت الوقت باش نديرها. كيفاش جاتني ليدي سي باسكو ا شاك فوا كي نتلاقى مع ناس كو سوا في دي زيفينمون ولا في دي اكسبوزون قهوه ولا برا يحكوا بزاف على ليكولوجي ولا لي فواياج ايا ويشقسوني بزاف على الكتابه. sauf que من نحكي معاهم c'est une seule personne ou la deux qui va en profiter. Mais même pendant les conférences, c'est une petite salle qui va seulement en profiter. Mais le fait que ندير vidéo, elle est belle, ça va toucher beaucoup de gens وبزاف ناس يقدروا يبروفيتو من كاع لي زاستوس اللي نستعملها. alors هاد لي كيسيون دايمتهم كاع كتبتهم جاوبت عليهم ايا je vais essayer de vous expliquer كاع هاد les réponses. لا كيسيون اللي شابه كاع ودي ترجع دائما وين تلقاي الوقت باش تكتب. سي فري سي ديفيسيل في الفواياج باش تلقى الوقت باسكو راك لاهي تجري باش تشوف بلايص جدد، راك لاهي باش تلقى ناس، راك تحكي، لازم لك تاكل، لازم لك تشرب، لازم لك ترقد، وهاد الصوالح كاع يدو بزاف الوقت ويدو بزاف لينيرجي. مي كاين اوقات لازم لك تعرف تبروفيتي منهم. كاين اوقات كي سون امبوزي كي لازم لك، وكاين اوقات اللي لازم لك انت تبروفيتي تعرف كيفاش تصيبهم بلوتو. الاوقات كي سون امبوزي باغ اكزومبل سي لو ترونسبور، دونك سوفون راك مريح tu es à l'aise et là تقدر تجبد كارنيك وتقعد تكتب. سي فري كو في الطريق انا نحب بزاف نشوف اش راه يصرى برا المنطقه، surtout par exemple كي نكون هابطه من الشمال للصحراء. Là, je suis vraiment très curieuse de voir كيفاش من البحر نوصلوا للرملة. Mais en regardant هذيك la transformation اللي غادي توقع في البيزاج، في المناخ، في السكاني، في الفيلاجات، غادي يصراو فيك بزاف صوالح في مخك و à l'intérieur de toi اللي لازم كارني يكون محطوط هنا في حجري باش نوطيهم. disons que الكتابة بارابور كتبتي كيما كانت بكري وكيما ولات دروك تبدلت بزاف، سورتو في الفواياج كلي نقصوا الكلمات بزاف ولا غير ليسونسيال. ولات كتبه كونسونطري بزاف، كوندونسي بزاف، ولات بلوس اون بريز دو نوت كو دي فراز كبار ولا دي تكست. ميم نستعمل العفسه تاع لاباري فوتو. لاباري لي فوتو que je prends ne sont pas toujours artistiques, c'est pas toujours des monuments ولا des paysages ولا سي عفسه تشرك قدرتها في اون فوتو. جو سي با ان فينومين ولا حاجه اللي مانيش حابه ننساها باسكو ما عنديش لا بوسيبيليتي باش نكتبها ولا نوطيها سور بلاص. دونك كي نرجع للدار ونحل لي فوتو تاعي كاين بزاف اللي كما قلت لكم وين شابين مخدومين بور بارلي دان بيزاج ولا مي كاين لي هادوك اللي كتبت فيهم اون انفورماسيون دونك سي بور لا retrouver sous cette forme. لي مومون تاني اللي نحب نكتب فيهم بزاف ميم اون دور دو فواياج القهوه تاع الصباح. كاين بزاف اللي يقول لك زعما ماشي هاد القهوه اللي توي ديبوندون بيها ولا بيها باش تفطن نو ان رياليتي سي با فريمون لا ديبوندونس لهاديك القهوه مي سي هذاك لو مومون اللي انت تقعد مع روحك في هذيك القهوه راك تخمم راك تولي لا رياليتي راك اي سي ان مومون دو سي ان فورم دو ميديتاسيون. هذاك المومون شبه بزاف الي فريمون دو مي بريفيري صوالح اللي نكتبهم في هذاك الوقت شابين بزاف. واحد من لي مومون بريفيري انفان كاين لي مومون اللي قلت لكم لازم لكم تحوسوا عليهم وتعرفوا تكابتوهم. سي هذاك المومون اللي توصل لهذيك العفسه اللي على جالها شقيت ودرت هذاك لو فواياج اللي ضربت 900 كيلومتر خرجت من بلاد ودخلت لبلاد اللي درت ترينات وتمرمدت وما صبتش وين ترقد اي على فان توصل له هذاك اللي كيسموه هذاك المونيمون ولا هذاك البيزاج ولا عقبه تاع جبل. اي سي ان مومون ماجيك
كاين ناس اللي من توصل تبدا غير تصور اي سي اون فوت لي فوتو نو فون با اتر بيل. كاين اللي ما عطاش روحه الوقت مع هذيك البلاصه باش يشوفها باش يحكي معاها باش تاثر فيه باش يخلي هذوك الصوالح ينزلوا. Et il faut toujours prendre le temps من توصل. Et même les photographes, les grands photographes, ils vous خلي le paysage يهضر معاك. Et là, ça va donner de bons résultats en matière de photo et aussi en matière de texte. Les moments تانيين اللي أنا نبروفوكيهم نحوس عليهم c'est les soirées. Autrefois, et surtout quand je voyageais en groupe, et surtout في les bivouacs, là où il y a le feu, ou là, c'est هذيك القعدة, هذيك القصة, هذوك les histoires. Et d'ailleurs, c'est comme ça اللي وليت une conteuse, من وليت نعاود هاد les histoires اللي تعلمتهم. Mais à un moment donné, c'est bon, كيما يقول لك la tante راح تعيط لي, الكاميرا راهي يعيط لي. Et dans ce moment-là, je me retire, et alors نقرا شوية ونكتب شوية. واش نقرا دائما يدي معايا ليفر ولا دو ils sont كيما يقولوك autour de la thématique تاع هذاك لو فواياج. اي با فورسيمون زعما يقدر يكون ليفر تاع كاع حاجه واحده اخرى مي يكول فريمون مع ليسبري ولا الصوالح اللي راهم يدوروا في مخي في هذاك الوقت. اي كي نكتب سي تعاود ترجع على تا جورني هي واش صرالك دو بلوز امبورطون. كاع الصوالح اللي عشتهم ولا تقد تعاود تحكي. الوغ كاين كيسيون واحده اخرى تاع كي تكتبي على الرحله في وسط الرحله قبل ولا من بعد. في وسط الرحله باينه سي لا وي سو باس كيما يقولوا لي شوز لي بلوز انتريسانت اللي راني حابه نحكي عليهم. ومن بعد اوبليجي باسكو كلي سي ديسوندر من هذاك لو نواج ماجيك وتكون مازال في هذيك لاتموسفير وكاع راك في الكوتيديان ترجع لخدمتك ترجع لي طاش تاع تو لي جور مي مازلت في هذيك البلاد اللي كنت فيها. اي سي بون دو سي في هذيك اللقطات اللي تفهم واحد الحوايج باسكو مازالوا يدوروا في مخك تبدا تفهم نتايا واش حسيت تبدا تفهم تاكسبليكي روحك. هذه ما كانت العفسه ما كانش غير في الفواياج كاين في دي سيتوياسيون بارفا دو كونفلي ولا دو بونور اللي ما تفهمهمش سور بلاص مي من بعد كي تقعد تخمم فيهم تفهم شويه تبدا يبانوا لك دي اكسبليكاسيون. ولا كيما قلت لكم جو retrouve les photos ولا après donc c'est là où c'est la capitalisation donc تقدر كاع واش رجعت وتصنع به حاجه كويرونت. وقبل سي بلوس لا بروسبكسيون ولا لو براين ستورمينغ تاع راك رايح تبدا دير دي ريشيرش دونك سي دي زيستوار تاع لي ليو واش تقدر تشوف تاناليزي اسكو عندك الوقت البودجي تاعك. في هاد لابيريود نحب بزاف نرسم لي كارت تاع طراجيات اللي نقدر نفوت منهم وندير دي بوين ولا جو كوش لي ليو اللي راني باغيه نروح لهم. بلوس كيما قلت لكم لي زيستوار ça permet de réfléchir تاع واش راني حابه ندير واش راني حابه نشوف هذيك البلاصه شنو نقدر نشوف فيها. grosso modo c'est ce qu'on appelle la prospection. كاين ناس قالوا لي واش تكتبي alors ça peut تبان بلي comme si c'était une question bizarre. واش نكتب في الفواياج alors principalement كيما قلت لكم c'est des histoires c'est des notes تاع واش صرا بلاصه فلانيه سواء كيما هكذا واش حكى لك كيد في العام الفلاني واش صرا هنا هاد لابونط كيفاش يستعملوها هاد لانيمال هاد ليكوسيستيم ها كيفاش المناخ على هذا كيما هكذا سي ان بو لا ديسكريبسيون اوسي. تهضر على انت واش راك تحس. كاين صوالح غادي يخلعوك عمرك ما شفتهم كاين صوالح اللي راك تعيشهم بور لا بروميير فوا كاين ناس اللي راك تلقاهم بور لا بروميير فوا ويأثروا فيك كاين اللي يكونوا كرمه بزاف كاين اللي يبانوا لك بيزار
كاين اللي بالك غادي يحقروك، كاين اللي غادي يكورك باش يديلك دراهم ولا يخون لك صوالح ولا دونك سو سوا دي سنتيمون بوزيتيف ولا نيجاتيف سي امبورطون كيما يقول لك ترجع عليهم وتعطيهم وقت وتاناليزيهم. سي بيان اوسي باش انت تعرف روحك كومون تو رياجي في سيغتان سيتوياسيون، تفهم روحك، تولي تعرف روحك كي داير، انا علاه نيرفي، انا علاه مقلق، انا كيفاش نجيري مي سنتيمون، اسكو جي ايتي انتيليجون في سيغتان سيتوياسيون. كلي لابرونتيساج تاعك يولي بلو مالان وتبروفيتي منه. Et puis, vraiment, c'est important de revenir sur ces sentiments. كاين عفسه كنت رايحه نقولها هربت لي. بون صح فوتوها. دونك كنت نسيي نفهمكم واش نكتب في الفواياج. دونك كنت نقول لكم il y a de la description, il y a des sentiments, il y a des cartes, il y a des informations اللي ما راكمش حابين تراطوهم. هذه هنايا خريطة نورمالمون نعاودها بصح ما عاودتهاش. ça c'est le billet de voyage. هادو كاع لي نوت اللي ديتهم من كنت في الطريق. كاين صوالح اللي كان لازمني نعاود نرجع عليهم باش نخمم لهم. هادي سي لا ميزون تاع لا فامي كي ما ريكويي كي لحقت à 5h du matin في تيمينو في الوجدة. alors comment j'ai réalisé ces couleurs. هادو سي دي كريون دو كولور باينين، مي هنايا بوغ اتر فيديل فريمون على كولور قدبت الطيب اللي كانت في الارض، ختصت صباعي ختصت فيها وبنترت. في الاولى ما كانتش تبان شابه، من بعد كي نشفت خرجت شابه بزاف. دونك تبنتر بالصوالح طبيعيه وريلس. Donc tout au long de mon voyage, je faisais des dessins, je recueillais des notes, des informations. صوالح كانوا يجوني في مخي، صوالح كانوا يحكوهم لي كيما هنايا سيتي سهرة تاع العود عند كوكو بروحو. بي لي نوت تاع لا فورماسيون تاع الطين، كاين بلايص نقول نرجع عليهم بعد ما نرجعش نكملهم. هذه خريطه تاع تيميمون ما عاودتش تاني رجعت لها باش نسقمها. alors parfois c'est des plantes اللي يمهم في الجنانات. toujours des informations في لا فورماسيون. هادو لي بلانت لقيتهم في الطريق كيما هنايا on allant vers Tipchi ولا هنايا في واد الريح avec toutes les informations اللي حكاهم لي لو guide, le billet du retour et puis كاع les réflexions ولا صوالح اللي يقعدوا يدوروا في راسي en rentrant du voyage. كيما هنايا لو كوطون درت عليه une petite recherche et puis غرستو في الجاردن. alors vous avez deviné هذا هو المتصوف الاول. maintenant كملتو. ناس يقولوا لي وعلاش تكتب، علاش نكتب، علاش نكتب. الوغ لازم نفهمكم علاش نكتب. نكتب باش نحكي صوالح. كي نكتب هادو لي ريسي disons que c'est une forme de reportage. راني نقول للناس واحد اخرين. d'abord c'est un compte rendu. دونك وراني نقول للناس واحد اخرين صوالح واحد اخرين اللي بالك هما وما راهم ما يقدروش يشوفوهم. راني نحكي على صوالح عجبوني انايا. باغ اكزومبل كيما قلت لكم لا ناتور ولا لو باتريمون. que ce soit le côté positif par exemple اللي هادو صوالح شابين باللي لازمنا نرجعوا لهم، اللي nous passons à côté de quelque chose de beau. mais aussi le côté moche, par exemple le fait que ce soit abandonné, le fait que ce soit dégradé, le fait اللي سمحنا في كاع هاد صوالح الشابين وكاع. donc c'est une manière de dénoncer en allant même لهادوك les solutions اللي يجوا في مخك. تبدا تقول par exemple تيان هذيك الحاجه كاينه حل، تعرضها على الناس، تعرضها الاولى على روحك باسكو هذوك الصوالح اللي راك حاب تبدلهم وغادي تبدا بروحك ناتورالمون. دونك انت الا كنت توسخ ولا دير هذيك الحاجه اللي ماشي شابه وما كانش على بالك بها غادي تبدلها، راك حاببها تتبدل في الناس
ou bien sûr tu as envie que l'État soit impliqué ou les institutions ou السلطات المعنية. Il y a le côté thérapie. Le fait لأنك تعبر تحس روحك غار، لو فيت لأنك تخرج سواء حاجة مليحة ولا ماشي مليحة، لو فيت لي tu donnes des photos، لو فيت لي tu dis زعما شراه عندك نتايا لداخل، c'est bon ça peut te faire du bien. donc هذا هو كيما يقول لك هذه زعما grosso modo ممارسة الفن. donc que ce soit en écrivant ou sous une autre forme d'art. Et d'ailleurs avec le temps ça devient un besoin. ما توليش تيماجيني روحك تعيش ولا تخدم ولا بلا ما دير هذيك الحاجه اللي تعطيك ان بليزير. et puis produire de l'art est un plaisir mais aussi le consommer. donc حنا en tant que consommateur d'art، الناس اللي تحب تقرا لناس واحد اخرى، الناس اللي تسمع الموسيقى تاع ناس واحد اخرى ولا تشوف لي فوتو تاع ناس واحد اخرى، c'est vraiment un plaisir au-delà du message اللي راه يحاول يوصله لك هذاك l'artiste ولا هذاك le créateur. c'est le fait que ce soit beau, le fait que tu trouves حاجة esthétiquement réussi, une jolie photo, تقرا un poème, تقرا un beau texte avec de belles phrases، كلمات شابين مخطاهم غاية دورهم في مخه قبل ما يحطهم في هذيك الورقة البيضاء. donc oui normalement هادو هما كاع لي زاستوس اللي نقدر نستعملهم وكنت حابه نبارطاجيهم معكم. هادو لي كارني دو فواياج واش غادي ندير بهم avec toutes ces informations que j'ai recueillies مازالو كيما نقولوا à l'état brut. donc القليل نرجع لهم نخدمهم pour en faire des paragraphes ou les alimenter avec encore plus de recherche qui me dans l'idée de les publier. genre le lecture منها. je peux commencer à le faire dès maintenant mais مازال مانيش معوله نرتب في الدار. et يجي واحد النهار وين غادي نحس بلي لازم لي نقعد لهم parce que ça nécessite beaucoup de travail. alors mais en tout cas je sais qu'il contient de précieuses informations على l'Algérie، على l'écologie، على la philosophie de vie de manière générale. en tout cas كاع هذوك الخرابيش اللي نحكيهم لكم كل يوم sur les réseaux sociaux. donc غادي نبروفيتي نقول لكم بلي نورمالمون جو في ريديماري ما chaîne يوتيوب اللي سمحت فيها كومبليتمون. j'en profite من هاد لا فيديو et je vous demanderai باش تعاونوني على زال بزاف حوايج كلي من تعاونوني en s'abonnant, en partageant. vous allez m'aider à porter mes engagements qui sont l'écologie et le patrimoine. l'écologie vous savez زعما depuis quelques années c'est كيما يقولوا ولات محور حياتي. le fait لي j'essaie كيما يقول لك de faire connaître le patrimoine algérien، valoriser ونهضر على la conservation تاعو. le fait لي الصوالح اللي شابين لي نبارطاجيهم معكم وتستفادوا منهم en partageant d'autres personnes يقدروا يبروفيتوا منهم ويستغلوهم ويتعلموا كاع صوالح. et puis اخيرا تعاونوني انايا puisque carnet d'exploration est devenu mon métier دروك اللي راني عايشه به واللي نفواياجي به. je ne veux pas كيما يقول لك seulement faire des carnets mais je veux garder هاد le côté artistique، هاد le côté bénéfique، هاد le côté engagement. donc كيما يقول لك ça va ensemble. je gagne ma vie mais en même temps j'honore mes engagements. donc راكم تعاونوا في une petite aventurière. merci et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo. c'est juste صح كي كنت معاهم في راه يقولوا وحدي كنت غايه كنت واحد مشكله. شكرا على كونكم انتم et bonne soirée.